من الدار البيضاء. Oui madame جيهان. شوفي كي تخرجي en face ليك كاين واحد السيد في les années 60، هذاك سمو السيد فراي، بصح ما كان لا تهضري معاه، attention. عطي هذيك la mallette الكحله، متفقين؟ والشي اللي يخليهولك جيبيهولي، روحي directement لل kiosque تاع les journaux. OK c'est bon، راني شفته. دنيا هدى. نعم. تفضل معي. مساء الخير. روح سوق انت برك، نحشم انا. رانا en face المجموعة مش سهلة ومش راح تسهلنا في المهمة. فيما يخص المعلومات اللي عندنا تدخل الذهب ولا اوراق مزوره n'a pas été confirmé، parce que le sondage اللي درنا على مستوى نقاط المراقبة من الاسف الشديد ما مدنا حتى نتيجة. والجمارك واش يقولوا؟ هما ثاني راهم يظنوا باللي المعلومات اللي عندهم راهي غلطه. Pourtant المعلومات اللي مديتها كل صحيحه. بصح هم قالوا قادر يكون تغيير في الدقيق الاخر. ما ظنيتش يكونوا هربوا لها من الشبكة. على كل حال محافظ الشرطة راه طلب مواصلة التحقيق في العملية لمدة 3 ايام اخرى، وهكا حضرت بدير حسابك. مادام ال commissaire طلب معناها امر طبق، نكملوا 3 ايام اخرى. تفضلوا تفضلوا. مدام جيهان توحشتك توحشتك بزاف بزاف. واش راك؟ الحمد لله لاباس. العزيزة تاعي واش راكي؟ لاباس؟ صافي على خير؟ لاباس الحمد لله. يعطيك الصحة كمال. يعيشك مدام. مدام الحوايج راهم في الطوموبيل. معليش من بعد. صحيت خويا، مرحبا بك. شكون هذا؟ هذا نسيبي، هو اللي قبل اللي وصلنا لهنايا. ايه كثر خيرك. بلا مزية مدام، كي وصلوا اخر وعافيه، هذيك الفايدة انا عندي. الله يسلمك، تفضلوا تفضلوا ترتاحوا شوية. سامحوني عندي خدمة لازمني نروح. تفضلوا تشربوا حاجة، تريحوا نحكيو شوية ومن بعد تروحوا، ولا واش قلت كمال؟ Oui pourquoi pas، تفضلوا. تفضل كمال. كمال تفضلوا. البنات واش راكم؟ لاباس. واش ال voyage؟ Le voyage كان هايل. الحمد لله بصحتكم. تفضلوا تفضلوا. كمال تفضلوا. مرحبا بكم. تفضلوا. البنات واش راكم؟ لاباس الحمد لله. كمال، ça va؟ Ça va. ما عرفتنيش بنسيبك. هذا نبيل. ايه. وهذه مدام جيان. متشرفين بك مدام. متشرفه بك تاني، مرحبا بك. الله يعيشك. mais عندك دار مدام، الله يبارك. الله يسلمك، مازال ما شفت والو. البنات، نهبطوا la piscine. La piscine. ما كان حتى مشكل. La piscine. هيا تفضلوا. Piscine. تفضلوا. تمام. دنيا، هيا. كمال، اروح من حدايا وليدي. خويا نبيل، تفضل خذ راحتك. Merci madame. مرحبا بك. الله يعيشك، الله يعيشك. جمال، واش نضيفكم؟ كمال، على بالي قهوة كيما العادة. دخيله من فضلك مدام. OK. خليهم زوز مدام. ما تحشمش، خلاص، هنا راك في دارك، هنا اطلب واش تحب، اللي تطلبها تجيك. انا قهوة برك. البنات. جمال، عصر لي شوية فاكهة كالعاده. انا ثاني كالعاده. كيف كيف، الصحة، مرحبا بك. بيك، يعيشك. خويا نبيل. نعم. معليش نسقسيك؟ Bien sûr، سقسي مدام، سقسي عرف. واش تخدم؟ خدمتي انا في l'import export، بيع وشراء، تجاره. الله يبارك، الله يبارك. واش تستورد؟ احنا الشعار تاعنا كل شيء مصنوع مباع، صافي، وين تكون الفايدة اني التم. صح، كامل كيف كيف. ما نكذبش عليك، حطيت دراهمي في اتولي تاع خياطه، بصح خسرتهم كامل. هاك تعرف الوقت هذا كل شيء يجيبوه من هي من الخارج. ما تقوليش انت راك تجيب في النص تاع السلعة من هي. هي. والله ما نكذب على خويا، لو كان مش الناس اللي ولاد الحلال والطيبين اللي كيما انت هكذا وقفوا معايا، ما كنتش راح نوقف من الطيحه هذيك. والحمد لله الخدمة راهي ماشيه، الحمد لله. Bien، الحمد لله. الحمد لله، وكش ما يخصك راني هنا. اه، كتر خيرك مدام. شوف، اللي نقدر عليها نديرها معاك. كتر خيرك مدام، حتى الله يبارك البنات باينين فحلات. دنيا وهدى، الله يبارك عليهم، نسا ونص نبات، اللي يديهم لدارو يعيش كي السلطان. ايه، انا صاي زوجت، الحمد لله، يا ربي رزقني بمرأة نحبها وتحبني. الله يبارك، الله يبارك، صحيت. Pardon madame. تفضل. تهضر عليك. تحبوا. يحضر. Oui عفاف، هاني مع كمال في شغل. ما نطولش، ما نطولش. D'accord، هاي في الامان، صح. اشرب قهوتك. Madame، je suis pressé، لازم نروح. ايا. Merci beaucoup على القهوة والقعده الزينه، ان شاء الله هي فرصة اخرى ان شاء الله. بلا مزيه، بلا مزيه، مرحبا بك. اسمحوا لي دقيقة برك، دوك نجي. معليش، خذي وقتك. تفضلوا شربوا البنات. بس. ما على باليش واش معجبك في raté كيما هذاك، حابة تزوجي مع واحد يربح زوز دورو وزيد يسكن مع عمو. الله غالب، نحبه، وزيد كما الناس ملاح، ولد فاميليا. ولاد الفاميليا هادم ديما يموتوا في الفقر، وزيد حابة تمحني والديك معاك. انت نهار ولدتي لفوك في الحرير comme une princesse، واليوم حابة تروحي الميزيريا برجليك. اختك منه نسرين، فيقي لعمرك، اكيد راح تضيعي فرصة حياتك. فرصة؟ وش من فرصة؟ انا راني قدامك، à 27 ans déjà درت l'avenir، commerce، deux appartements، بلا الملك اللي حيولي ملكك انتي. وهذه مده وانا نستنى غير في كلمة من عندك يا نسرين. وكمان نحطموا المسكين؟ خير ما تحطمي انتي. هو ولد في الميزيريه وحاب يموت في الميزيريه، هذاك مكتوب والله غالب. علاش ما قبلش يعيش معاك في الفيلا تاع والديك؟ كمال وتعرفوا عنده نيف وما يطيحش بروحه. انا يبان لي راهو complexé وما يعرفش يعيش، ولا بقيتي معاه بالعقليه هذه راح تخسري الناس كل. و je suis sûr بلي راك ما تحبيهش، راكي غير شافقه عليه، ونهار تفيقي لعمرك تلقاي الوقت فات وحياتك ولات جحيم. هذا بلا ما درنا حساب امو واختو اللي حيسكنوا معاك في دار واحدة ويعيشوا عله فوق ظهرك. نسرين. La balle عندك. Bon نبيل، انا نروح. كمال، وين رايح؟ عندي خدمة مدام. بسلامة، ما عندي على خير. في الامان مدام. انت في روحك. في الامان. سلامة. نبيل، اتفضل هذا. اه لا مدام، لا، لا، ما نقدرش. راح تحشمني وتردها لي. القعدة هذه زينة plus ال cadeau ياسر ياسر. هذه ديها cadeau للمدام، والمرة الجاية ان شاء الله تخلفها لي. كتر خيرك مدام. الله يسلمك، بلا مزيه. اسمع، واش حبيت نقول لك، من على ايامات ان شاء الله راح ندير سواري هنا، وماذا بيا تشرفني تو المدام. ان شاء الله نشرفوك، ان شاء الله، ان شاء الله ما كاش مشكل. وشيا هاي la carte visite تاعي. وقت ما تحتاجيني عيطي لي. يعطيك الصحة، هي. D'accord. خلاص، احنا عند بعضنا مالا، نعيط لك ان شاء الله. صحيتك الصحة. ياجلها معرفة خير ان شاء الله. كنا ثاني، تهلا في روحك. هيبقاو على خير بنات. الله يسلمك، بلغ سوال المدام. D'accord. اه كمال، يعيش ولدي، ما عليكش، لاباس؟ Ça va. ها واش درت فيها؟ Ça va. باين فرحان وحاب تقول لي حاجه. نقول لك واش حاب؟ هيك ما بيناتناش، قول. حاجة باينه، يوم حاب واش حاب اي jeune، حاب دار كبيره، حاب دراهم، حاب طوموبيل. ان شاء الله يا ولدي، والله ندعي لك ليل مع النهار، بصح رد بالك، ربي ما يحبش الطمع بزاف. يما، عبالك بيا قلبي ابيض. على بالي ببني، على بالي. وكي نحكم دراهم ندير بهم غير الخير. ان شاء الله يا ولدي، ماذا بيا. Déjà نقول لك حاجه. اليوم خلصت. الله يبارك. نعطيك معايا شويه، voilà. صحة ولدي، صحة ولدي. وكي تدعي لي و ربي كتب لي هكا باش نولي هكا عندي دراهم هكا وكذا. ان شاء الله. نعطيك 10%. وكاش واحد يقول لامو نمدلك 10%؟ نعطيك كلش. ربي يعيش ولدي، ان شاء الله يعيش. بابا وراه؟ او في البيت يريح شويه، هاك صعف اليوم سخانه شويه. معليش، دوك نروح نطلع عليهم. بصح ما تقلقوش. صح ولدي. اهلا كمال، السلام وليدي، بارك الله فيك. اش راك، لاباس؟ الحمد لله وليدي، الحمد لله. صحتك لاباس؟ شوية سخانه والحمد لله. حبيت نشري ال climatiseur بابا. علاش وليدي؟ وش هو السخانه تاع هذه الدنيا وهذا العالم بالنسبة للسخانه تاع جهنم؟ يا لطيف. ولهذا لازم العبد يصبر ويقاوم، وهذه سنة الحياة كمال ابني. Mais هو العبد تكون جا عنده الامكانيات خير وخير. بالطبع، لكن اللي يهمني هو مستقبلك. قداه من عائلة نعرفها تحطمت على جال خاطر عندهم دراهم بزاف. المهم وليدي العزيز، انت تتجنب الحوايج اللي ماهيش ملاح، وما تنساش تضمن مستقبلك والصح فضلي باختك كمال ابني. شوف بابا، درت المستحيل وراني ندير في المستحيل باش نعيشكم في حياة خير من هادي، باش نشريكم دار جديدة، باش نخدمكم حتى نموت بابا. ربي يعيشك وليدي كمال، وربي يوفقك، وان شاء الله ربي يوصلك. ورانا مستورين والحمد لله ابني. انا اللي يهمني هو مستقبلك ومستقبل اختك. نتهلا فيها. المهم نعطيك شوية دراهم هاك، كيف تحتاج تشري بهم. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله كمال ابني. ربي يسترك وربي يوفقك. يعيشك بابا. ما تنساش وصيتي، صعب لي اختك وتم اختك. خليك ترتاح شوية، تحتاج حاجة اخرى بابا؟ بارك الله فيك يا وليدي. وفيك بارك الله. تهلا في روحك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. عفاف. Oui. تقولي ليش encore انت تغسلي في الماعن؟ وين راح الخدامة هذه؟ شوية عيانه اليوم، خليتها تروح. شوية عيانه خليتها تروح صافي، انا قد نخلص فيها هكاك. يا نبيل راك عن بالك بلي نحب نطيب لك على يدي، وزيد نكره نقعد فارغة شغل. هاي قولي علاش راك حاط يدك على ظهرك؟ نعتلي فقتي يا؟ نعتلي. جبت لك cadeau. امسحي امسحي يدي. شوفي ها ها نبيل تهبل. بابا قيس تهبل. تهبل. ميرسي نبيل. صار فيك؟ ميرسي. بصح وش لي بصح؟ وين حابني نلبسها هاد la robe؟ راك عن بالك بيا متحجبه. ان شاء الله جاية المناسبة تلبسها. على 3 ايام عندنا سهره تاع ناس الفوق الفوق ياسر. سهره؟ إيه. عند شكون؟ عند المعلمة تاع كمال. علاش؟ وش من مناسبة؟ علاش من مناسبة؟ انا وكمال رحنا جبنا les invités تاعها من المطار، eh ben حبت تعرضني. وكمال؟ كمال كيف ما المعلمة تعرض الخدم تاعها ما تجيش. زيد كمال حكى لها عليا، قال لها بلي راني انا داخل في les affaires الكبار الكبار ياسر، وزيد مدي بنت خالته. درك انت تبقاي تسالي فيا وانا نجاوب فيك، تسالي فيا ونجاوب. روحي قيسي la robe نشوفوها كيف تجي عليك يا مرتي. روحي. Très bien très bien. هذا هو l'essentiel. حبيت نقول لك بلي تعرفت على واحد السيد وحاسه بلي راح ينفعنا بزاف. يعطيك الصحة جمال. عايش صحتكم. ماني شاك، نعرفك باللي تعرفي تميزي، surtout الناس مهمين تشميهم شمان. قولي لي والسيد هذا واش يخدم واش يدير في حياته؟ في les affaires على حسابه هو c'est un importateur ويبان عليه هذا الشيء. الحصول خممت ندخلو في l'équipe، وهذا بالمعاونه تاع البنات bien sûr. ما نعرف، حسيتو راح ينفعنا بزاف بزاف. تشوفي باللي يفيدنا؟ مازال ما على باليش. De toute façon راني عرضتو الحفلة والفما راح نجربوه ونشوفو، mais باين عليه يحب المال بزاف. شكون ما يحبش الدراهم؟ كلنا نحبوا دراهم. راكي واعرة يا جيهان. نبيل. الله يبارك الله يبارك. بالك شوف كيف وهبيه تحبس la carrière تاعها وتقعد في الدار. بصح نبيل la robe هادي ماهيش مستورة. ماهيش مستورة. عفاف راكي ملاحة ياسر، الزينة ده كله تغطي فيه. قلت لي السهرة راهي مخلطه. هي مخلطه ومن بعد مالا ما نقدرش نلبس كيما هك. اسمعي اسمعي، المعروضين الكل جايين ما نساهم. زيد انا وانتي حاب يقولوا علينا كافيه. بصح نبيل ني بصحني والو. شوفي عفاف هذه فرصتنا باه نشوفوا العالم تاع الصح. زيد انا نربح في دراهم كبار، حتى انا وانتي لازم نبانوا la classe. شوف نبيل ما ظهرتليش لكن راح نقدر. روح انت برك، انا خليني في الدار وقول لهم بلي راني مريضه. عفاف عفاف عفاف، وش بكي خايفة عفاف؟ راكي مع راجلك. وزيد راكي عن بالك الناس سقسي ياسر درك، سقسيو حتى على البسباس شكون يغرسوا، فهمتي؟ خمي مليح على العالم اللي راح نشوفوه. شافاني قاعد مليح. صباح الخير. واش نجيبو؟ عطيني تاي. تاي. OK. كريم اقعد. واش ça va؟ Bien. كاش اخبار، كاش معلومات جديدة؟ ما كاين حتى حاجة la minute. كيفاه ما كاين والو؟ وانا سمعت قناطر تاع هيروين وكوكايين وصلت لها دخلت من الغرب. سبحان الله لامين، ما سمعت ما شفت، ما كاين حتى حاجة لامين خويا. تكذب، عبالك معايا اللي يكذب واش ندير له؟ رقبتك حتكون في اللعبة. سبحان الله. لامين نطلب منك حاجة. ما تقوليش لامين، sinon نشوف واحد اخر قافز عليك يقوم لي بالمهمه هذه. اعطيني شوية وقت، صبرني. ميرسي. عبالك من بعد ما نقدرش نصير الحماية تاعك en cas مشاكل. هو قدم. واش كاين لامين؟ شبيه مع عينيك؟ شبيك؟ شميتي الخبرة اللي مديتها لك؟ خبرة عطيتها لك باش تجيب بها خيط المهمة، مش باش الاستعمال الشخصي. فهمين؟ déjà نوض. بدا بالمشي. ماتو. Gardez la monnaie. لامين، واش المعلومة اللي متاعك معنا فات فادتك شوية؟ هذاك اللي ما يتسماش كريم ما حب يقول لي والو، يلعب هكا وهكا. Bien sûr، parce que السمانه اللي فاتت واحد indicateur راهم قطعوه طراف طراف. حتى هو كون يكمل هكا قالت لي non قالت لي non. المهم ها لامين هاكا خلص، تقعدش كل خطره تجيني commissariat ن intervenir عليك. شوف خدمة اخرى على روحك، ما تقعدش parking والسرقة هذه نحاها عليك، شوف خدمة تفيدك. السلام عليكم. هاو جا وليدي، صباح الخير. لاباس؟ قلت مليح يا العزيز؟ Oui. راني دعيت لك. دعيتي لي؟ همانا. شتي تشيبا واش دير؟ شتي المهبول تاع خوك. يا طفل، وكاش ام ما تدعيش لولادها؟ انا نهار كامل وانا ندعي لك ليك ولختك. ربي يعيشك يا يما. يعيشك بنتي يعيشك. وبابا راه يدعي لي ولا والو؟ نهار كامل وهو يدعي لكم. بصح نسقسيك يما. ها ولدي. ولا حنا زواوله كيما هكا. يا ولدي وشو الهضرة هادي؟ الغنى والفقر بيد ربي. صح بيد ربي، mais ساعة ساعة الفقر يكرهك يما. أنا على بالي على واش خايف، خايف من نسرين وباباها المرفه. واش دخل نسرين واش دخل باباها يما؟ نسرين حابة تعيش معايا هذا مكان. درك حابة تعيش معاك خطاك صغيرة وتحبك، كي تكبر والحياة تغلى تشوف واش يصرى. المهم أنا بدل قشي، عندي خدمة يما. ربي يسهل ولدي. كمال راني نعدي من بعد مع عافا في الحانوت، حابة تشري شوية قش ونحكي معاك شوية. وانت ما تشريش روحك قش؟ هذاك هو الصح، القش راك تبيع فيه غالي عليا، وزيد كنت ناقص لي في ال prix، patronat تاعك هذيك يا ودير فيك حاله. patronat تاعي بصح انا هو ال gérant، انا نساعدك. ها ولدي حنا ما نحبوش الصداقة. المهم الله فينا معك. نبقى على خير ولدي، ربي يسهل. Ça va bien. مازالكم تكيفوا في الخماج هذا؟ واش بيك كمال خويا؟ انا bien خلاص، انتيك مصرين على الكيف خويا. انتيك؟ انتيك والله انتيك. انتيك في التريكو اللي راك لابسو. والله غير bien لابس bien انتيك كاع خويا. صباط كدا كم انتيك هكا كي نشوفكم انتيك. Mais هنا ما راكش bien. راني bien خلاص، surtout كي شفت كي الكارو تاعي نروح لل monde تاعي bien خلاص انتيك. Monde واحد اخر. والله. عندك نحيد يديك؟ وراح يديك. سبيطار. اوا ما نروحو سبيطار ما والو. انا bien يا كمال، خير ما نديرو حاجة اخرى، خير ما ناكروسو. خير من واه؟ خير ما ناكروسو. راكم تاكريسيو؟ لا لا بلا ما نضرو بلا مشاكل، انا bien الحمد لله، مانيش قاعدين نقيسو في الناس. Agression agression هادي مشاكل مش مشاكل، ضر مش ضر، agression يعيطوا لها. خويا كمال نقول لك حاجة. Oui. واش رايك نديرو affaire مليحة؟ شفت la boutique تاع المعلمة تاعك؟ نكاسيوها ونتقاسموا النص بالنص. Affaire شابه خلاص. Idée شابه كمال. كاسيوها نص بالنص. تخرج من الغرقه direct كمال. تخرج من الغرقه. ايه. خش تعاود الهضرة هذه، فهمت؟ شبيك كمال؟ روح عندك روح خويا، روح. هيا كمال. وش بك يا بنتي؟ اقعدي. عفاف ماما ما جاتش. ما تقلقيش، هاي درك تجي. على بالك بيا ما نحبش نستنى. يبان لك يا بنتي حصلت في la circulation. يتعيط la circulation. بالعقل برك يا بنتي. هاي تعيط. الو oui عفاف. راني وصلت، راني لتحت. اكيد لتحت. هاي خلاص راني جاي. Bye bye. هاي جاتها ماما. ربي Bye bye. تهلاي في روحك. Bye bye. ربي معاك. منيا ما قالكش كمال وين رايح هو ونبيله؟ Oui علاش؟ ما على باليش واش كاين، بصح مشني مرتاحة. تركاكي بلا تويسويس، juste راحوا عند la patronne تاع كمال يوصلوا ses parents. راني متقلقه. ما تقلقيش، نروحوا ال magasin ونشريو حوايج. هاي العمل عارب. نهار مليح تاع تحواس. لاباس؟ الحمد لله. صباح الخير. Ça va؟ لاباس؟ لاباس؟ كيف مليحة؟ الحمد لله. الحمد لله. صباح الخير كمان. لاباس؟ لاباس. وجاك؟ جينا نشريو une robe pour مونيا. Pour moi؟ يعيشك، حتى انت عزيزه عليا بزاف. يعيشك. مهدي وينك؟ راني كالعادة في البلاصة اللي فين نتلاقاو فيها. ما تطوليش، راني نستنى فيك. شابه شابه شابه. هاي merci beaucoup. بلا مزية، واني قلت لك راكي عزيزه عليا بزاف. بستيني بهاد ال geste، surtout la robe تهبل. هاي نروح نبدل قشي ونجي. روحي بدلي. OK. ونجي المحل تاعي نشريها لها من عندي. الدراهم ما همش اهم حاجة في الدنيا كمال، اهم حاجة هي شخصيتك. اش كتر خير. شوفها كمال راح يروح علينا الحالة، دير لنا الحساب برك. لا. كيفاش لا؟ لا من عندي. لا كمال انا اللي نخلصها. قلت كده. كنت تعاركوا على الحساب. شفتي ما حبش يخلص عليه. لا c'est bon. من عندك؟ كي نخلص انا نخلصها لك. ربي يعيشك. بالصحة عليك. يعيشك. صباح الخير كمال. صباح الخير. واش كمال؟ Ça va؟ Ça va. كاش جديد؟ Oui. عندك اللي هنا كل اللي هنا جدد ولا تاع السلعة. OK. دوك نولي. Bon كمال عندي شوي شغل، نروح نولي. معليش. نتهلا. Madame, vous êtes la patronne؟ نعم. والله مدام راني حايره entre les deux robes هادو، معليش تعاونيني وتخيري معايا؟ اسمحي لي نشوف. تفضلي. بلا تخمام، هذه غير كيما جات. ايه وحده ما لبستها. شوف عليك وجاياتك الله يبارك، جاية على وجهك على couleur تاع عينيك. قيس قيس. يخليك. يعطيك الصحة. إذا عجبتك ندير لك remise de 30%. Merci, c'est très gentil. بلا مزية بلا مزية، يعيشك. كمال نتهلا. ميرسي. في الامان. يعطيك الصحة. شكرا سانتي، شكرا. D'accord. صباح الخير. صباح الخير. Ça va؟ Ça va. بديتي la couleur؟ واش ما عجبتكش؟ Si عجبتني، جيتي باش نعطيها لي باينة. لا عندي ما نحكي معاك. احكي نسمع فيك. مش لا. Impossible نخرج من هنا، مدام جيهان درك خرجت. وانا واش عندي في مدام جيهان تاعك؟ قلت لك حابة نحكي معاك. نسمع فيك. كمال صح انا حبيتك ولفت بيك، بصح ما نقدرش نكمل. كيفاش؟ ما نقدروش؟ ما نقدرش نكمل. بصح وعلاش واش كاين؟ فضل المكتوب، كل واحد يروح في طريق. كيفاش فضل المكتوب كل واحد في طريق؟ وما حبسي فهميني واش كاين وعلاش؟ استنيتك ياسر، صبرت معاك، وزيد la situation تاعك مش راح تتبدل. والديا كل يوم عقابي، بلا ما نحكي على الخطابة. ولديك وخطابه mais وعلاش؟ تعرفيني بلي راني معاك 100%، mais تحبيني non؟ الحق انا كرهت ومليت ومش نقدر نزيد نكمل معاك اكثر من هك. شوفي، حطي في راسك مليح مليح بلي انا حبيتك وحبيت نكمل حياتي معاك، mais apparemment راح ديري رايك وتعرفيني مليح وشني حنحاولك باش تبقاي معايا. مالا تقدري تروحي. على خير. Bien. اسمح لي خويا، كنتو تهضروا بال fort، ما قدرتش ما نسمعش. Normalement elle a pas le droit تحكي معاك في ال sujet هذا بالطريقة هذه. واش راح ديري؟ خويا شد روحك راجل. Bien sûr راجل madame، mais واش راح ديري كي تشوفي؟ Bon خويا تفضل، c'est ma carte de visite. Je suis une psychologue, je travaille dans une clinique spécialisée. En cas où احتجت أي حاجة عيط لي في أي وقت. Je suis là خويا. Merci beaucoup madame. بلا مزية خويا، داك الصحة خويا، وربي يعينك إن شاء الله. بصحتك. ربي يعينك خويا، في الأمان. في الأمان. ألو نبيل، معك مدام جيهان، ما عرفتنيش؟ Bien sûr عرفتك مدام، واش راكي؟ لاباس لاباس الحمد لله، سؤال عليك. اسمح لي نبيل، ما راحش نعطلك بزاف، حبيت نحكي معك برك على la soirée اللي حكينا عليها la dernière fois. Normalement نديرها بعد 3 ايام عندي على 8 ان شاء الله، وماذا بيا تحضر تايا والمدام. هذا شرف لي يا مدام. وش هي، خلي لي شوية وقت برك نتاكد باللي راهي مرتي عفاف ما عندها حتى شغل نهار la soirée. ان شاء الله ان شاء الله. على بالك راح يكونوا الناس مهمين بزاف بزاف وراح تتمتع معنا. تعرفني نعرض غير les gens civilisés كيما انت bien sûr. نبيل ما تنساش تقول للمدام تلبس la robe هذيك، تجيها هايلة. C'est sûr c'est sûr. الناس تاع درك يشوفوا المظاهر بزاف، واذا قبلوا بيك راح تدخل العالم تاع الناس ناجحين ومهمين بزاف بزاف، وانا متاكدة راح تكون top ان شاء الله ان شاء الله. صحيت بالسلامة. على بالك انا نعرف des gens civilisés كيما انت، وعلى بالي بلي راح تكون top. Vraiment madame جيهان، كيفاه تهضري هضره كيما هذه لواحد بقار؟ هدى arrête، ما تقوليش عليه بقار، c'est un nouveau riche. تعرفي نموت ونعرف مرتو كيفاه دايرة. بنت خالة كمال، وزيد ماشي من ال niveau تاعنا. Non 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 ما تعاوديش الهضرة هذه، قالوا باللي مليحة بزاف بزاف. ندير المستحيلات كامل باش نعرف لا يحبها ولا ما يحبهاش، ونقلب له مخو. نحب نلعب اللعبة هذه. اسمعي، روحي غير بشوية، ما نحبش المشاكل عندي. ما تخافيش، ما خليها تحس بوالو. راني حابة نشوف هذا النهار. ها جا ولدي. راك شباب اليوم. ولدي دايما شباب. بابا لاباس؟ الحمد لله يا وليدي، الحمد لله. ما يخصك والو. بارك الله فيك وليدي العزيز، بارك الله. ولدي نصب لك قهوة. لا لا لا، هي كل كاطو اللي درت لك اللي تحبه. روح reposer شوية، راني عيان، عندي شغل من بعد. وش بيك؟ وش بيه هذا؟ وش بيه هذا؟ من اللي بالي نيا؟ ما تكون غير هذيك الشريرة تاع نسرين حركت له راسو. هي قادرة بنتي، بالك هي صح. انا نروح لبيتي نرتاح. راح راح راح. كمال وين رايح؟ عندي شغل اليوم. وش بيك يا بني، وش بيك؟ لاباس عليا، ما كان والو. هادي نسرين كش ما دارت لك كاش مشكل. نبقاو نعاودو يما. نسرين هي قعد تعشى معنا، درت لك طعام بالخضره كيما يحب خاطرك. طعام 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 طعام، حكاية واحدة كل يوم. مرسي مش نجي على اليوم. وش بك يا كمال؟ اول مرة تهضر هضره كيما هادي. كرهت يما، كرهت من الدنيا دي، كرهت من الحياة اللي رانا عايشين فيها، كرهت الدار هادي، كرهت من الفقر اللي انا عايشين فيه يما. نخدم كل كلب بالليل مع النهار، نحرد كل حيوان وما كان والو. لازم كل شيء يتبدل، لازم في اقرب وقت كل شيء يتبدل. كمال كمال كمال، راض نحيوك شوية على بالك. هات كمال، خاطيك شي هذا، انت ماش حابين نتبع الطريقة هذه. حاجة ما تخصكش هذه. ما تخصنيش، تبع راسك. كدير جبدات لي. شنو هذا؟ Bon، بنت لي روحوا الحوايج المهمين، ماشي خير؟ خير madame. Oui، عندنا سلعه لازم نمشيوها، ورانا محتاجين المعاونات تاع نبيل وكمال. Donc البنات ما عليكم غير توجدوهم لنا هاد الايامات في اقرب وقت. متفقين؟ D'accord madame. دنيا، غدوه نحبك تتصلي بنبيل باش تفهمي معاه على موعد تخرجوا فيه. سردوك سردوك ماشي سردوك، ما يهمنيش، رانا محتاجينه. بصح بشرط madame، ال compte نتاعو كامل نفرغهولو. OK، ديري واش حبيتي، l'essentiel يطيح في الشبكة ويحبك. نحبو يولي كي ال poupée في يدك، يمشي بلا télécommande، تفهمين؟ عليا مدام. هدى، غدوه تروحي للمحل، نحب كمال في جيبك. ما يكون لا خاطرك. على حساب الشوفه السيد راكي تعجبيه. ها انا ثاني يعجبني بزاف بزاف. معليش، من بعد نقول لك واش ديري. Mon ami فراي، راني محتاجه للرجال تاعك. ما تخميش، راح يكونوا à votre disposition وقت ما تبغي. يعطيك الصحة. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من لاباس عليك. كمال لاباس عليا. كيما نحن. كمال يحلي الباب. يما مش كاين. ما على باليش يا بنتي، وقت جا سكران. سكران كمال يسكر يما. كمال حل الباب، حلي الباب يا ولدي، حلي الباب. يما روحي يا يما روحي، دوك ندبرها. كيف نخلي خوك انا هكذا؟ انا دوك نخرجوا يما. يا ربي استر، يا ربي يا ربي. كمال كمال راني ونيا، حل الباب كمال. وعلاش مداير في روحك هكا؟ يما راح تموت من الهم تاعك. وعلاش يا كمال، وعلاش دير فينا هكا؟ روحي ترقدي، انا نقلب الدنيا على راسك اليوم. روحي. الو هدى. صباح الخير مدام جيهان. غير خير خويتي. عيطت لك برك باش نقول لك بلي كمال ما جاش اليوم يخدم. Ah bon، معليش معليش، ما تقلقيش روحك. انا عندي ال numéro تاع يماه، دوك نعيط لها ونتفاهم معاها. صح. من بعد بسلامه. سيو نبيل. هو بالذات، هو بالذات. انا دنيا، المرأة اللي جبتها من l'aéroport مع كمال. ايه مدموزيل دنيا، والله عرفتك من صوتك. ان شاء الله نكون ما عطلتكش. لا لا، هذا شرف كبير لي انا. يعطيك الصحة على الخطرة اللي فاتت، كنت تعبانة من ال voyage وما قدرتش نهضر معاك. حبيت نخرج نتعشى في restaurant، بصح المدام جيهان مشغولة ما تقدرش تروح معايا، خفت نخرج وحدي. حبيت نعرف عليك ونشكرك على الملاحة نتاعك، لكن هذا الشيء ما يقلقكش. راني تحت امرك. وشي حاب نقول لك حاجة، انا هو اللي نعرضك، ما تقوليليش لا. D'accord، ما كان حتى مشكل. D'accord، هيا في الامان، تهلاي في روحك. شفتي واش دار فينا هذا كمال البارح ماما؟ ايه اسكتي علينا ودوك يجي. راني ساكته. الو الو الحاجة، لاباس؟ صباح الخير مدام. معك مدام جيهان، واش راكي شوية؟ الحمد لله. اسمحي لي حبيت نسقسيك على كمال برك. جا البارح عيان، الصباح راقد. معليش، ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. كش ما يخصك راني هنايا. هبقي على خير مدام. صح. صباح الخير عليكم. صباح الخير مدام جيهان. صباح الخير هدى، ça va؟ لاباس الحمد لله. واش الحالة؟ راهي ماشية. سميرة. أنا. الحقيني نحتاجك. اقعدي. راكي تشوفي ما كان حتى حاجة هنا اللي سرية ولا مخبية ولا كانش. كانش. قولي لي سميرة، وش به كمال؟ صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. شفت واش درت فينا البارح؟ حقا عيطت لك المعلمة تاعك، عيطت تسقسي عليك، قالت لي وش به ما جاش، وني قلت لها راهو عيانه. معليش هاني هبط نخدم. ربي يسهل. روح. يعطيك الصحة. ديري في بالك بلي الكلام هذا راح يموت هنا. على بالك سميرة الشيء هذا اللي ندير فيه كامل غير على جال كمال. في الدنيا هذه يا خويتي كاين نساء ورجال ولاد الحرام يخسروا عليك حياتهم غير باش يحطموا لك حياتك، mais heureusement كاين بنات فاميله كيما انتي. ميرسي. صح. بلا مزية، و الكلام هذا يموت هنا. ربي ان شاء الله. واش ما تحتاجي راني هنا، حاجة ما تخصك. نزيد لك حاجة واحدة اخرى، عندك prime في الاخر تاع الشهر. Merci beaucoup. هيا سهل، راح يدخل. Finalement كيما حسبنا لها، كمال خلاص مع sa fiancée، plutôt هي اللي خلاته. مسكين كمال حيتعذب، بصح هذا الشيء راح ينفعنا بزاف. وهنا تجي خدمتك، لازم تجيبيه. OK. متفقين؟ Bon حلونا، نخليك تهلاي في روحك. سلامه. واش قلت لك؟ حوست عليك. علاش؟ هدى هنا عاونتني بزاف اليوم الخدمة. هدى. هدى. وراهي؟ هاي. صباح النور كمال. صباح الخير. واش راك؟ Ça va انت؟ لاباس؟ Ça va. قلقت عليك، خي لاباس؟ البارح كنت تعبان شوية برك، هذا ما كان. وزيد مرسيك حكمتي بلاصتي حتى نجيت. بلا مزية. على بالك المرة الاولى اللي شفتك ما كنتش هكذا، بصح الخطرة هذه تبان تعبان بزاف. غير الخير. معليش بعد نحكي لك. لا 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 تحكي لي دركا واش كاين. بعد. مانيش حابة نشوف un beau garçon كيما نتايا وعايش في الحموم. شوف كمال، واش تقول لو كان نخرجوا دركا نشري شوية قش ومن بعد نعاودو نرجعوا، و pourquoi pas نتعشاو انا وياك، واش رايك؟ Mais ما نطولوش. لا لا ما نطولوش ونرجعوا. سميرة. نعم. تهلاي في la boutique. Bien sûr. خالتي زينب، ها يعطيك الصحة، ماكلة وعلى هالكلام. صحتك. يعيشك. يعيشك. من لازمك تقعد تفطر كل يوم معايا. أنا اليوم حبيت نفطر معاك خاطر ماكش راح نغيب في العشاء. عندي تبزنيسة صحيحة. عاديك بدلت حوايجك ودرت الريحة. عندي موعد ماقور لازم نكون حطة. نسيت روحي خلاص. هذا كل وقت لازم نروح. كل الفاكهة. لا لا بصحتك. اسمعي، c'est pas la peine تستنيني في الليلة، راني نطول. نميم، تتجه حالا للفندق، راهي لحقتنا تحريات. الغرفة 116. الزميل تاعك راه في السيارة. تريح لهنا، كمل لي القضية هذيك. لمين؟ تاخذ الاحتياطات تاعك، اتكل على ربي وتريح هنا، كمل لي الشغل هذا. تقعد هنا، رد بالك وحل عينك مليحة نيجان. نعم حضرتك. السلام عليكم. شرطة. مرحبا. عندي إذن بالتفتيش. تفضل. تا الغرفة 116 ولا هنا؟ في الغرفة. وش من طابق؟ الطابق الأول. شكرا. عفوا. اسمع، la police اقتلوا وخرج على الباب secours، ازرب. ما هبطوش عليك منا. واحد ما عدا. La porte secours مين؟ Premier étage à droite. Premier étage bon تقفلوه، واحد ما يعدي، كاينه جريمة. رفيق اثنين حول لي سيارة ما خرجناش، راهو المشتبه فيه هرب من هنا. علمك بأن شخص مشتبه فيه على متن دراجة نارية من نوع كوازاكي خضراء اللون متجه إلى راس الحمراء، نطلب الدعم. غدوه c'est pas la peine نطولي. صباح. سلامة سميرة، سلامة. كمال، على بالك العشية هذه راح تكون top. Mais كي صرفتي بزاف دراهم normal. الدراهم ما يهموش، داروا على هذا الشيء. المهم شوف، نعطيك numéro de code. تروح البيرو تاع مدام جيهان، l'arrière boutique، كاين un coffre-fort، تفتحو وتجيب لي وش فيه. Mais كيفاش تعرفي الكود؟ على بالك je suis la seule اللي تعرف كامل الاسرار تاع مدام جيهان. علاش؟ هذو ليك. كيف ليا؟ سمعتنيش؟ هذو ليك. احكم. Mais madame جيهان كيفاش؟ تحوسش على مدام جيهان، هذو دراهمي ومالفا نربح ال double عليهم في ساعة واحدة. شوف المهم راك روح بدل حوايجك باش نخرجوا. جيتك على ملف القضية تاع الغرفة 116 تاع الفندق وفيه تقرير كامل. كامل. عينتوا المكان لمين؟ عينت المكان ولقينا ضحية، شخص مقتول. خبرتوا وكيل الجمهورية؟ اتصلت به وعلمته. حافظت لي على مسرح الجريمة؟ حافظنا على مكان الجريمة. شحال في عمره؟ 26 27. شاب. شاب. أدت الجريمة لمين؟ حسب المعاينة تاعي تقول سلاح ناري. مقتول بالرصاص. المشتبه فيه؟ مع الأسف الشديد تقدر يهرب لنا، كان عملت دراجة نارية من نوع الثقيل. خبرت الوحدات؟ خبرنا الوحدات. كل المصالح؟ كل المصالح. تفضل لمين، جيب لي الملف كامل. القضية راهي خطيرة والعصابة هذه راهي خطيرة. تفضل. إن شاء الله حضرتك. نبيل، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. Mélange poisson. كيف كيف. نجمي تفهميني واش صرا دركا parce que مازال ما رانيش فاهم. ما لازمش تفهم درك، من بعد تفهم. صح عليكم. كاش خويا ميرسي. باين بنينه. باين. هيا بسم الله. الله يخليك. لازم نروحوا برك، لازم ندخل بكري. مازال الحال، السهرة هذا وين بدات؟ وزيد راني حابة نشطح شوية. ولا ماكش حاب تروح هذيك حاجتك؟ لا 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 روحوا، حتى انا حاب نشطح اليوم. ما كانش مشكل، خلاص نروح. Papa t'a dit de ne pas plier, non faut pas plier, oh non non faut pas plier, je sais faut pas oublier. نبيل هيا نروحوا نشطحوا. لا لا نبيل هيا برك. لا لا ما نشطحش انا. لا لا روح. Restez positif dans mon tête, faut pas oublier. Papa t'a dit de ne pas plier, si plus rien ne va, ouais, c'est si easy, c'est si easy. Même si t'as pas beaucoup de money, pas besoin de Lamborghini. Laisse ceux qui ont besoin de salami pour pouvoir exister. Et quant à toi ma jolie, les femmes sont fortes aujourd'hui. Si tu tombes, tu te relèves again, tu réessayes again, again and again and again. Faut pas oublier. ثلاثة ونص والتليفون ما يجاوبش. وين راح هدا؟ وين راح؟ هذاك مش نبيل هذاك. ولا غير نبيل، هيا نروحوا لهم. لا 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 ما نروحلهمش. وعلاه؟ شي اللي وعلاه؟ كون يشوفني يقول لي حياته كاملة ولا cousine تاعي aussi كون ما نقولهاش حتى هي تكرهني. يلا نشطحوا شوية ونروحوا. نشطحوا شوية. انا هادي وسيدرا مدام جيهان. ما عندهاش غير هذه، عندها الديار بزاف. المهم خلينا نتلاقاو غدوه في la boutique. ما دارتليش نجم نجي، راني fatigué شوية. مدام جيهان على بالها باللي عندك مشاكل وما رايحة تقول والو، بصح نزيد نهضر معاها. المهم ciao ciao. Bonne nuit. La vie est belle, hein? يا دنيا يا دنيا وين جبتيني يا دنيا انايا؟ وين جبتيني انا يا دنيا؟ وين جبتيني يا دنيا انايا؟ انا وين جبتيني يا دنيا؟ دي دارك داري يا دنيا. راك في l'hôtel. دنيا، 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 اش كديري يا دنيا؟ نمسح في الغبرة. غبرة؟ جي غبرة تنظفيفها. لو كان عيطلك la réception يبعدوا la femme de ménage تنحي الغبرة، هيا نعيط لهم. حبس، شاك دير؟ علاه تعيط la réception؟ ما نعيطش réception، ما نعيطش، ما نعيطش. اقعد. ها؟ نعيط réception. دنيا جي هدا دنيا. ما يطلعش، ما يطلعش. عاوجة ولدي العزيز. صح غداك. يسلمك يا ولدي، مالكش. ها واش درت فيها؟ خرجت هنا باك وجيتي. صح ولدي. بابا ما راحش هنا. تغدى وخرج. زي ما شافكش هذيك المرة راح يصلي صبح، كون شافك وانت في هذيك الحالة ايه نهارك. حاجة ما تخصكش هادي. هيا حين تبداوها بركة. انا خاطيه يا ماما. هو حطك تغدى. لا يما، درت لك طعام يسخف بالخضره. عندي هضره معاك. شوفي يما، المرة الاخرى سمحي لي، غلطت غلطه كبيرة وما تزيدش تتعاود ان شاء الله. سمحها ولدي، بصح اخر مرة تعاودها. المرة الاخرى خلاص ولدي، خلاص ربي يحفظك يا ولدي. يعيشك. وبالك ندير لك حاجة اخرى تحبها. لا لا لا، ساندويتش. حقا واش ما الخدمة تاعك هذيك؟ واش ما لقيتي خدمة؟ راح يحكموني انا. معليش، وحده كيما انت اختي عندها ديبلوم كيما اللي عندك تلقى خدمة ان شاء الله يا ولدي. دوك نزيد نشوف انا من جهتي انا في المحل كش ما نلقاك ناس، parce que يجوني ناس هكا داخلين في ال domaine تاعك. على المحل هذاك مني دخلتي له ما شفتيش الربح. en plus تما وين عرفتي هذيك نسرين. اسكتي علينا، وهذه وقت هضره دوك. خلينا وين رايح؟ يزيد اقعد معنا شوية. كمال واش هدرك معاه؟ ليه تهضري؟ انا خاطيه هو ماما. لا انت تاني. على بالي نستاهل الموت. كنت قادر على الاقل تعيط لي. اي عندك الحق، mais بصح التليفون راح لي، وزيد ال numéro تاعك وال numéro تاع الدار ما همش في مخي. وين عقبت الليلة؟ وين عقبت الليلة؟ عقبتها في l'hôtel. تحبي حتى تشوفي la facture. قعدنا في الخدمة حتى الساعتين تاع الصباح. عييت، خفت نحكم الطوموبيل نروح، يبقى حكمت chambre في l'hôtel. قلبي مش مرتاح يا نبيل. تهناي، عم بالك عفاف ما عندي غير انت في حياتي، وان شاء الله غير يرزقنا ربي بولده نحبسها الخدمة دي ونتلها غير بالعائلة تاعي. المرة هذه نفوتها، بصح وعدني ما تزيدش تعاود. راني تحيرت نبيل وما رقدتش ليلة كاملة. كلمة. بصح راني ما درتهاش بالعاني انا. نسيت ما قلتلكش. تنسايش اليوم la soirée. احكي لي احكي لي. مسيو نبيل. مدام جيهان. مرحبا. لاباس، واش راكي مدام جيهان؟ ça va. لاباس bien. شرفتني، راني فرحانة بزاف بيك اليوم. الله يعزك الله يعزك. عفاف المراة تاعي. عفاف حنونه، ça va؟ الحمد لله. Une très belle femme. الله يبارك فيك، انت تاني الله يبارك ب la robe. مسيو نبيل، معليش ندير لك عفاف دقيقة وردها لك. خذي وقتك. ها. خلاص انت خذ راحتك. D'accord. روح من جهة la piscine. D'accord، من بعد ان شاء الله. ان شاء الله. انا فرحانة بكم بزاف بزاف. عايش. ما ننزلوا درك. مالا تشربي الماء. خويا نبيل، اسمح لي خليتك وحدك. Normal مدام جيهان، كاش مشكل؟ على بالك كان لازم نقوم بالمدام. الله يعيشك. نخليك، خذ راحتك من بعد. تفضلي. هيا نوضو نشطحو. لا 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 صدقيني والله ماني حابة نشطح. ربي يعيشك. روحي انت برك، اني نتفرج من هنا. انا نروح نشطح. عفاف انا نشطح شوية. لا لا صح نبيل، مانيش حابة نشطح. انا ما نشطحش، واش بيكي معقدة كيما واش يقولوا لينا الناس؟ يقولوا واش يقولوا، مانيش حابة نعيش كيفهم. اوه انا رايح نشطح. دير واش حبيت، انا قاعدة هنا. Mon ami فراي. Oh جيهان، ça va؟ Ça va. Bien. اسمع. Oui. جيتك على مدام عفاف، هي قاعدة وحدها، نحبك تروح تونسها وتحكي معها شوي. D'accord. Mais بالك تروح معها البعيد، باينة شوية صعيبة. انت التاي بنبيل وانا je m'occupe. D'accord؟ OK. عفاف حنونه، نقدم لك مسيو فراي، c'est un grand bijoutier. شوفي اي حاجة تحبي تشريها روحي عنده وراح يساعدك في السومه. يا اخي هكذا مسيو فراي. Sûr. تهلا فيها. فهمتني. عندي واحد ال parure تطلع معاك فار. يا تروح يا نعيط لراجلي، ما تحشمش. سامحيني مدام. خلاص نبيل، هيا نروحوا. مدام عفاف. مدام جيهان، مدام جيهان سامحينا. شطحوا شطحوا، السهرة مازالت طويلة. انت تلمو غياره ومعقدة، قادر يجي نهار ترهجيني ولا وانت تدري قادر ديري حتى تشكه تاع السيدة. انا مانيش قتاله، الحمد لله موليه ربوني مليح. ما تجبديليش على دوك الجيعانين اللي عمرهم ما يتبدلوا كيف كنتي. على هذيك نحبهم ونحترمهم، وباش نخبرك راني من غدوه موليه عندهم، وكي يرجع لك شاهد العقل تعرف وين تلقاني، وتماك نشوف لك انت تستاهل نرجع نعيش معاك. واش راكي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. كمال واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. كنت connecté؟ جيت برك باش نقول لك بلي مدام جيهان تحتاجك. ما قلتلكش علاش؟ ما على باليش. روحوا. سميرة ما تقلقش روحك، دراهم يروحوا ويجيو. بصح انا راني فلست وزيد دورو ما بقالي في البنكه. مازال عندك الخير نبيل. مازال عندي الخير. نبيع les appartements تاعي والطوموبيلات وما نقدرش نخلص ديني. même راني خسرت الثقة تاع les fournisseurs. نبيل عندي الحل. عندك الحل؟ مدام جيهان. كمال. تبعني. حط الكرسي. اقعد. مالا هكذا تخون الناس اللي عطاو فيك ثقة. ما فهمتش. لعبها مش فاهم ولا مش حاب تفهم؟ قلت لك ما فهمتش واش راك حاب تهضر. oui وما زلت تكذب. جيب الميكرو جيب. شوف ترى بانت ما كاينش كاميرا في ال magasin. كاين وصورناك. ودرك قرر ولا لا؟ هدى هدى هي اللي قالت لي هاك الكود تاع ال coffre وجبد منه واش حبيت. كذاب، انا عمري ما قلت لك هاد الهضرة. و en plus ما نعرفش le code تاع le coffre-fort. خي صح مدام جيهان؟ oui. باه ودرك الدراهم وين؟ صرفتهم. قلت لك الدراهم وين راحوا؟ قلت لك صرفتهم. السيد ولا معلم يصرف في دراهم الناس ويحسب الدنيا سايبه. حساب في الخرجه سهلة. اسمع، لازم تعرف مع من تتعامل يا واحد الكلب. ربطوه. ولا نقول لك سجدوا. نحبش هاد الحوايج عندي. صح غلط، غلطة grave، mais بانت لي نعطيولو فرصة واحدة أخرى. لا لا، حبيت نحيه من الدنيا باش واحد ما بقى يحط روحه فايق. خلاص، دراهم دراهمي والسيد يخدم عندي، donc c'est moi qui décide. D'accord. نخليهولك داير تهنيت مسؤوليته. ها Écoute كمال، نسمح لك mais لازم دير واش نقول لك، sinon نخليك ما بين يدين مسيو فراي. اش قلت؟ ديري واش تحبي. مليح، يا خدمتك راح تكون سهلة، فيها دراهم بزاف. قبل كل شيء الدراهم اللي ديتهم المرة اللي فاتت مزورين، الزار ما كشفوكش، كنت دينا كامل الحبس. هذو ثاني مزورين، mais هنا كاينه ثروة كبيرة. نحبك تصرفهم وتدي حقك bien sûr. كنت كندير واش نحب، بصح ما ندي والو. بالعقل بالعقل، حبس حبس، ما تبانلكش خدمة ديرها مرة واحدة وخلاص تدي la retraite. Non mon fils، اللي يدخل معانا عمره ما يخرج. لا alors هكذا نقدروا نقولوا له مرحبا بك في العائلة تاعنا. ها بصح attention، تلعب ذيلك ولا تحب تخيبث معايا نحيك انت والعائلة تاعك. تسمع فيا؟ ملاح ملاح ملاح، نظن هكذا نديوه يروح. بيع les appartements تاعك ونشريهم سلعه. السلعة؟ واش من سلعه نشريها؟ شوف نبيل، نشريو كوكايين ولا هيروين والكيف. على بالك نبيل الدراهم اللي خسرتهم كامل ترجعهم في شهر. انا الدنيا دي ما نعرفهاش، وزيد نخاف. من واش تخاف؟ وزيد انت راجل اعمال والناس كامل تعرفك وواحد ما يقدر يشك فيك. افرضي بعنا ونحن نلقاوها السلعة هذه اللي تهضري عليها. ما تخافش، انا عندي الناس اللي نعرفهم وناس confiance. انت ما عليك غير بالدراهم وهما ما عليهم غير بالسلعه. بصح يبقى لنا مشكل واحد. وش من مشكل؟ السلعة ما عندناش وين نخبيوها. عندي في الفيلا، في البيرو. زيد انا مراتي déjà راحت عند خالتها. بصح دنيا l'affaire ما فيهاش risque. ما تخافش نبيل، ما فيهاش risque. وزيد انا عندي علاقات، كاش ما يخصك راني لهنا نبيل. حتى انا كرهت من عيشه تاع les hôtels هادي، ومن غدوه عن بالك ما يبقى لي حتى دورو. دنيا من غدوه تجي تعيشي معايا في الفيلا. وانا الثاني باغي نعيش معاك نبيل، ما نقدرش نبعد عليك خلاص. هيا نروحو. مشات. تقول؟ مالا حاب نفهمك. Bien sûr، ماذا بيا نفهم انا. شوف، شوف معايا. مش فاهم. كوكايين. كوكايين؟ تعرف قداش سومتهم؟ من عندك نسمع. 400 مليون. 400 مليون؟ هذه البداية، ولا كنت قافز تولي 8، ايه توصل حتى المليار. بصح سامحني، فيهاش risque؟ وكان risque ماشي ال début، البداية برك، البداية شوية صعبت، من بعد خلاص. 4 كيلو ب400، 8 ب800، 10 مليار. نمشي معاك، نمشي نمشي قرب، نمشي. مرحبا بك في l'équipe. بصح قول لي مع من جيت؟ جيت مع واحد حبيب طوموبيل. Attention، خدمتي انا واعرة. وناس بكري يقول لك اللي يخاف مركب. ايوا نعول عليك، d'accord؟ ندي السلعة درك. وتهلا، attention، d'accord؟ ربي يسمعنا على بعضنا الخير. شحال تتشرب في الدواء هذا؟ صافي عامين مدام. عامين بزاف. شنو نقول لك حاجة، الدواء هذا ويقلق بزاف ويزيد عليك، ماذا بيا غير تحبسو. ان شاء الله. كمال هرب، ما يطولش بيا يعني، لازم نروحو درك. انا قريب نخلصو، بس عندي مشكل. وش هو؟ البنات كيف نديرو لهم؟ الدنيا راهي مع نبيل، دوك نعيط لها ونفهمها مليح واش دير. هدى راهي في la voiture، نديوها معنا وخلاص. واش بيكي؟ راح تكشفي لها كلش وتزيد تشوف l'imprimerie، هبلتي ولا؟ نوض. ارجع امسك امسك خويا، امسك كاين شوية حرام. والديك عايشين؟ عايشين madame، oui. دقيقة برك. شوف خويا، تاخذ بنصيحتي غير حبسو. نعاونك بالشي اللي نقدر عليه. ان شاء الله يعطيك الصحة مدام. لا مزيان خويا، تفضل. معليش خويا. الو oui. مدام هذه كمال. شبيك كمال؟ واش كاين؟ غير الخير. راني في ال compte في ديمسي، اروحي درك. ما تقلقش روحك دوك نجي. هاي صحة كمال، صح. قدام هو هابط نهضر. ما تدخلش روحك، جبد لي. هابط نهضر معاك. جبد لي قلت لك ما تدخلش روحك. نهضر معاك قلت لك ما تدخلش روحك. هابط نهضر معاك. ليش بالله ليش؟ خويا نعرف، bon je suis une psychologue وراني منخرطه مع الشرطة. خليها تفوت. كمال وش بيك كمال؟ حاب تقتل روحك؟ حاب تموت؟ الموت عمرها ما كانت هي الحل. كمال يا اخي وعدتك قلت لك انا اللي نعاونك وانا اللي نخرجك من المحنة هذه. S'il te plaît اهبط، fais-moi confiance، اهبط. يما يا هدى، بصينا يا هدى، وروح في الراي طول. شفتي قلت لك كمال يخرج منه هذا الشيء، قلت لك يا هدى، قلت لك يا ربي اشترت روحي. هاتي سربي سربي، شفتي واش خرج منه؟ يما واش درت لروحي. تقلقيش روحك مدام جيهان، كل شيء راح يفوت مليح. باش ما تقلقش يا هدى، بصينا يا هدى. او جا مسيو فراي، بغي قلت ما تقلقيش. فراي السلعة جبتها كامل، فرغت la villa، scanner جبتو ولا لا؟ لا ما تقلقيش روحك يا مدام. كما تقلقش فراي كيف اقعدي يا مدام. بصينا يا فراي، جبت كلش راه في ال fourgon. قلت لك شفت واش خرج من كمال، راني ضابط الامور très bien. حبك تغبرها السلعة هذيك، ريحتها ما تبانش. ما تقلقيش روحك. اسمح، دير رجال ال dépôt، خبيها ومن بعد ولي لي. نوض. D'accord دوك نولي. دوك نجي. فراي. Oui madame. واش درت فيها؟ Tout est bon، السلعة موجودة، رجال متما، كلش مريقل. OK يعطيك الصحة. Bon نفوتوا للمفيد درك. هادو الورق تاعكم جدد، بصح ماذا بكم ما تكثروناش دوران بزاف، قادرين تطيحوا في يد بوليسي واعر ويكشفكم، فاهمين؟ حاجة واحدة أخرى، السلعة اللي في الكراج نحبك تسربيها في شهر، ماذا بينا نروحوا منا. والسي كمال نحبك تجيبهولي من السما ولا من الأرض، نحبو حي ولا ميت. مدام ما تحطيليش الموس في الرقبة، على بالك باللي la police حطي les projecteurs partout، و peut-être راهم موجودين حتى في دار كمال، كون نروحوا ولا قادرين يهزونا من تم، donc لازم الواحد يعس روحو. بصح وشيه نهنيك، جايبو. حصول هذه خدمتك، الله يسهل عليك. نوض نروحو نشوفو السلاح. مدام واش كاين؟ يا اخي قلت لك tout en place، الرجال تاعي موجودين، السلعة في بلاصتها، واش قلقك يا مدام؟ فراي لازم نشوف السلعة بعينيا، sinon ما نهناش. اتقرع ورايحه هدى، اقعدي نحتاجك دوك نولي. ما تكسرش راسك، العصابة هذه رانا نتبعوا فيها من المطار. المطار؟ من المطار نعم، راهي معروفة عندنا وما بقالهاش بزاف ونقضيو عليها. وانت يا وليدي علاش زربت ورحت تتهور وراح دير في روحك الشيء هذا؟ الانسان يدير شوية عقل. غرني الشيطان حضرت. الشيطان دير العقل. الطبيبة النفسانيه بالمناسبة نشكرك على العمل الجبار اللي قمتي به. بلا مزية حضرات. على جالها هي اللي راني مهم. الحمد لله الحمد لله. نوصيك حاجة، تهلا في روحك. اش؟ كمال ما نزيدش نوصيك، تهلا في روحك. تفضل تفضلي الحكيم. تفضل. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. في الأمان. محافظ نقدر نروح. تفضلوا. قلت لك ما تزيدش تجبد لي عفاف هذه. مبقيتش نجبد اسم عفاف خلاص. وزيد راني حبيت نروح نقضي، الدراهم راهم خلصوا. كاين صوارد في table de nuit، زي واش تحبي دي واش تحبي. ميرسي نبيل. هاي السلعة. Oui. Scanner هنا. يعطيك الصحة في الراي. Bon انت نحبكم تفرغوها السلعة هذه، ونحبها ما تبانش، تخبيوها مليح، ريحتها ما تطلعش. OK؟ OK. محمد محمد محمد. نحيولو sachet، اربطو. شوف يا واحد الكلب، شوف نعذبك حتى تعود تشوف في الموت وما نمدها لكش. ما تقضي والو. اضربوه. حبس. فراي mon ami، يعطيك الصحة. كمال mon fils، بنتك تخدعني وتهرب هكذا. ما زلت صغير. قوموا به. فراي نروحوا من بعد نحكيها. هدى اقعدي هنا. راني بعثت باش يجيبوا العائلة تاعك، حطهم قدامي واحد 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 ونقتلهم الكل، وانت تشوف. خرج لك قلبك. ضربوه. مسيو فراي، ما قدرتش نروح نغسل وجهي. اسمع. نعم. الو حضارات. مرحبا هدى. لازم نداهم المكان، راهو في خطر. حالا درك نقوم بالاجراءات ونبعث لك الدعم. وين راني؟ شكون انت؟ ما تقلقش ما تقلقش، راك في المستشفى. مستشفى؟ مستشفى؟ واش ندير في المستشفى؟ ما تقلقش سي نبيل، ما تقلقش. واش عندي؟ قول لي اش ما عندي؟ للاسف النتائج كي لحقتنا التحاليل ثبتت انه عندك ال VIH، عندك السيدا. فرحانة؟ راني فرحانة بزاف بزاف، وزيد دراما في الكابا. راهم في الكابا، ما علينا غير نعطيوها للخارج. دورو ما ينقصها. كلش في الكابا. حبس، تفهمناش هكا. لازم نروح. ما نقدرش. لازم. نبيل راهو في السبيطار. سبيطار. بيعوا كلشي نروحوا. خلي الجنة هذه كامل. اقعد. من الناس من الشر اللي فيك. لكن ملاحة ياسر الزينة ده كله تخدم فيها. أنا لازم أفطر كل يوم معايا. أنا اليوم حبيت أفطر معاك، ما بالكش غير في العشاء. ندخل بكري. مازال الحال، السهرة هذا وين؟ هناك عفاف، ما عندي غير أنت في حياتي. قلت لك ما تمشيش تجبد لي عفاف. قولوا واش يقولوا، مانيش حابة نعيش كيفها. غدوة ما تجيش معايا في الليل. ناخذ طالع من انطلاق المهمة. فراي يديك في السماء، يديك في السماء ما تحركش. حط سلاح، حط سلاح، مانيش هدى، حط سلاح، الشرطة معاك. واحد ما يتحرك. نهضر معك، السلعة وين حاطينها؟ ما على باليش. ارواح انت. السلعة وين حاطينها؟ نهضر معك. ما باليش. السلعة وين حاطينها؟ كوكايين ويني؟ نهضر معك. هاتوا شوفوا لي السلعة تاعي. جيهان، جيهان، اهضم طوموبيل وراكي رايحة. هدى، أنا جيهان حبيبتك، نسيتي؟ هدى وش بيك؟ استني نهضر معاك. هدى بالعقل حتى هضر معاك. أنا جيهان. حطوا من هنا، حطوا منا، حطوا منا. هدي في السيارة اللي من هنا، هديها في السيارة اللي من هنا. هذا حبس، هذا يطلع معايا. ها عيني سلعة حطوها لي في السيارة اللي من هنا. ازرب. كريت الخير، خداعة. الشرطة معاك. حضرات. بارك الله فيكم يا فرشة. Tu as fait de bon travail. شكرا. اداها للسيارة. هدى خداعة، هدى هدى هدى، انا شكون نهضر معاك؟ هدى خداعة. تفضلي هدى. شكرا حضرات. نشكرك على العمل الجبار اللي قمتي به. راكي قمتي بالعمل تاعك باحترافيه كبيرة. هذا واجبي. راكي شرفتي جهاز الشرطة، يعطيك الصحة. شكرا حضرات. تفضلي، يعطيك الصحة. السلام عليكم. السلام. حكيم. Ça va؟ لاباس. من فضلك الحكيم، حاب Oui. نسقسيك على l'état تاع ال malade. L'état تاعو مليحة، راهو برا، normalement على الكيف، راهو مليح. Donc يقدر يخرج اليوم؟ ان شاء الله. وجهك خير من المرة اللي فاتت. Normalement تخرج اليوم. ان شاء الله. تفضل. عايز كمال أبناء. خليهم يتفضلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام. سلامت راسك ولدي. ان شاء الله تبرع وتروح للدار ونوليو نتعاركوا كيما بكري، كي البط والفرق. سلامت راسك. واش راه وليدي؟ لاباس لاباس بخير، ça va. سلامة راسك يا وليدي العزيز. يعيشك يعيشك. يلا. ها. نشكرك بزاف بزاف كي ربيتني احسن تربيه. صح وقت retard mais المهم وليدي راك واعي باللي الدنيا هادي ما ترحمش. المهم وليدي كمال ولا راجل؟ وقيل مازال ما عادش راجل. حتى نشري لك climatiseur للدار. ويتمسخر بينا. بارك الله فيك وليدي كمال، يعطيك الصحة. صحيح. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شراك كمال؟ Ça va. لاباس؟ ريحت؟ Ça va. الحمد لله. Vraiment شي يفرح نشوفكم دايرين بيا كل كيما هكا. توحشناك في الدار. توحشتني في الدار. وليت مع من نتعارك. كي تروح ندير لك الطعام اللي تحبه. حضرات كان تحب يدخل. السلام. حازمي اسمح لي. أبي لاباس. اش بيكم؟ كمال والصرا فينا، والصرا فينا. عفاف حبيت نشوف الفوق. ولاد الحرام، ولاد الحرام عفاف، سامحيني، ولاد الحرام خطي انا عفاف. مش نحنا كمال، مش نحنا. هذا واش بقى، هذا واش بقى لي. هاكي كلش عزمك او حقك هذا. بس نزيد نقول لكم حاجة، نقولها لكم كل ما دامكم هنا من المؤمنين. أنا اللي قتلت الدنيا، أنا اللي قتلت كمال، أنا اللي قتلت الدنيا، وأنا اللي قتلت اللي خدعتني، وأنا اللي قتلت. ولا نبيل ولا دير في روحك. أنا اللي قتلت. سامحيني يا عفاف، سامحيني يا عفاف، سامحيني يا عفاف، سامحيني يا عفاف. يما، على جال هاد المراة اللي راني قدامكم، وعلى جالها اللي راني حي هنايا. ما انا من اليوم وروح راح ترحبوا بها في العائلة ديالنا. يعطيك الصحة يا بنتي ومرحبا بك في عائلتي. يعيشك.